وبيبدأ فيلمنا قبل الوقت الحاضر بسنتين، وشخص مجهول بيسحب بنت لدرجة إن لحم جسمها اتهرى من الأرض، وفي الآخر قتلها، والقطعة البيضة دي اترمت واتدفنت معاها. وهنا بقى نرجع للوقت الحاضر لبنت اسمها فشواني، مقدمة برنامج طبخ على قناة يوتيوب ومعروفة بطبخها الحلو دايما. خلصت حلقتها وفي الليل جارها الملعون اتسحب لغرفتها علشان يبص على جسمها وهي نايمة، والنية بتاعته كانت إنه يغتصبها. لكن هنا بقى حصل حاجة غريبة، شبح اسود خرج من جسمها والواد اترعب ونط من البلكونة، ولما قام بص شاف ست كبيرة شكلها بشع جدا، طلع جري وهو بيصرخ، وفشواني صحيت على صوته وبصت لقيت الست بتقول الروح مش هتسيبك، هي منتظراكي من زمان وجه الوقت انها تخرج لك. نزلت فشواني علشان تشوف مين الست دي، لكن الست اتبخرت قدامها، استغربت جدا وقالت انا اكيد بتخيل علشان لسه صاحيه من النوم. المهم تاني يوم راحت لها واحده صاحبتها اسمها بوجام، وهي بتعيط وبتقول لها انا حبيبي جاله سفريه لندن وما بقاش مهتم بيها زي الاول، انا بحبه ومش هقدر ابعد عنه. طيب هدي نفسك انا هساعدك، هو فين حبيبك دلوقتي؟ خدتها لحبيبها الشيك الانيق الاستاذ تختخ، اللي فاكر تختخ بقى يخبط لي لايك. ها فشواني اول ما شافته قالت لصاحبتها جاتك وكسه، حبيتيه على ايه فرس النهر ده؟ تختخ قال لها انت جايبه صاحبتك تهزقني يا بت ولا ايه؟ انا عارفك يا فشواني يا طباخه انت ولا تختخ، انت ماشي مع البت بقالك 4 سنين بوس واحضان، وفي الاخر عاوز تسافر من غير ما تتجوزها يا خنزير. ايوه عاوزه ايه دلوقتي يعني؟ تتقدم لاهلها وتخطبها، مع اني مش معاها في القرار ده. مش عارف انا صاحبتي كان عندها حول قرود علشان تعجب بيك؟ لا انا ما اسمحلكيش على فكره، انا قرد بس رومانسي قوي، انا موافق على الخطوبه بس ليه عندك طلب. انا هشتغل طباخ في لندن بس للاسف انا ما بعرفش اطبخ اساسا، سافري معايا لندن وعلميني اشتغل ازاي علشان خاطر صاحبتك. موافقه بس هتخطبها قبل ما نسافر. روحت فشواني بعدها استأذنت امها وابوها للسفر كام شهر لندن علشان هتشتغل هناك. اهلها وافقوا بالفعل، ونروح لبحيره ميه في لندن في الوقت ده عملت اعصار وصوت مرعب جدا. المهم تاني يوم تختخ خطب بوجام وسافروا لندن، وبمجرد خروجهم من المطار هيكل عظمي في البحيره اتحرك. بعدها استقبلوهم اصحابهم وخدوهم للبيت اللي هيقعدوا فيه، اتغدوا وتختخ كان مسيطر على الاكل كله. وفي الليل السرير اللي نايم عليه تختخ اتملى دخان وفضل يصرخ ويقول شبح شبح. الكاهن قال له مفيش شبح غيرك بوشك المدهن ده، تصدق انت كاهن مهزأ. المهم تاني يوم تختخ خد فشواني للمطعم اللي هيشتغل فيه علشان تساعده، ومديره طلب منه يوريله خبراته في الحلويات، بس تختخ هنا بقى ما كانش فاهم اللغه بتاعته وكلامه، وفشواني لحقته في اخر لحظه قبل ما يطرد، وجهزت هي كل حاجه باحترافيه ومهاره. والمدير لما دخل تختخ عمل نفسه معلم عليهم وهو اللي بيطبخ من الاساس. فشواني قالت له ولا اظبط نفسك بدل ما افضحك، بطبخ لك ومش عاجبك كمان. اعتذر لها واديته الحلويات يخرجها للزباين، والبنت دي حضنته. فشواني قالت له فوق لنفسك، هم هنا لما بيحبوا يشكروا حد بيحضنوه، لا تفتكر انها حبتك ولا حاجه بوشك ده، يا دي ام وش اللي مسبب لي مشاكل ده. وفي الليل وهي نايمه سمعت صوت غريب فخرجت علشان تشوف في ايه، وحاجه في الوقت ده عدت من وراها، بصت ما لقيتش حاجه وخرجت للبلكونه برضو علشان تبص، والشبح في الوقت ده كان في ظهرها. شافوا الكلب وفضل ينبح عليه بصوت عالي، ولما فشواني بصت اختفى. دخلت وقالت خلاص يمكن بتهيألي ولا حاجه. وتاني يوم شخص طلب من تختخ كعكه حلويات ويكتب على الكعكه اسم زوجته. دخل قال لفشواني اطلع لي الزبون ده علشان انا مش فاهم منه اي حاجه اساسا. الزبون خرج في اللحظه دي وزبون تاني قعد مكانه، وراحت له فشواني وقالت له ممكن تقول لي على اسم زوجتك اللي هتكتبه؟ قال لها انت بتقولي ايه حضرتك؟ شتمته باللغه الهنديه وقالت ده شكله حيوان ومش هيفهمني، لا وكمان بيضحك زي اللهبل. فضلت تكمل في الشتيمه، وفي الاخر الشاب ده جاله موبايل من امه وكلمها باللغه الهنديه. اتحرجت جدا لما عرفت انه هندي واعتذرت له. قال لها ولا يهمك انا اسمي سانديب واتشرفت بمعرفتك جدا. سلمت عليه والهيكل العظمي اتجنن اول ما مسكوا ايد بعض. وفي ناحيه تانية واحده ست كانت بتشتري حاجه، واول ما شافت فشواني ما صدقتش نفسها وقالت مش معقوله دي بنتي. فضلت تجري وراها فشواني، لحظت وقالت هي مالها دي؟ صاحبتها قالت لها تلاقيها ست مجنونه ما تاخديش في بالك، يلا بينا نمشي. بعدها ركبت تاكسي ولقيت سانديب بيركب معاها. قال لها انا اسف كنت فاكر التاكسي ما فيش فيه اي حد، ممكن اشاركك في التاكسي؟ وافقته في الطريق. قال لها انت بقى امبارح كنت بتشتميني في المطعم وكنت فاكراني مش فاهم صح؟ ما كانش قصدي والله، في بعض الاجانب كده بيعصبوني شويه. سكتوا شويه وسمعت صوت لفيديو ليها، ولقيته مشغل فيديو طبخ ليها على يوتيوب. ده انت متابعني بقى ومن معجبينك كمان. طيب يا سيدي شكرا. سكتوا تاني شويه ولقيته بعت لها رساله على رقمها انه معجب بيها. قالت له انت جبت رقمي منين؟ من صفحه الفيسبوك بتاعتك. اعجبت بيه فشواني هي كمان وبعتت له رساله، ومن هنا بقى بدات قصه حبهم. الهنود دول ما بيحبوش يضيعوا وقت، تلاقي في ثانيه الا ثانيه بوس واحضان كانهم عارفين بعض من سنين. المهم في يوم خدها البيت امه وعرفها ان ابوه عايش بعيد عنهم لان هو وامه منفصلين من زمان. استقبلتها امه وحبت فشواني وشخصيتها جدا، وخدها بعدها وصلها للبيت وعرفها انه مسافر لشغل لمده 15 يوم. ودعها وبعدها بساعات خرجت مع اصحابها في جوله في البحيره، وصاحبتها سلسله زواجها وقعت منها في الميه. فشواني جابت خطاف وحاولت تجيب السلسله، ومن حظها الاسود
كانت في مكان الهيكل العظمي، وبدل ما تجيب السلسلة جابت قوقعة بحرية من جنب الهيكل. صباعها اتعور في الوقت ده من القوقعة، ونقطة دم نزلت في المية على الهيكل. المهم في الليل غسلت فشوان القوقعة وخدت مية الغسيل وسقت بيها الزرع ده، وهي ماشية الزرع اتحولت وطلع فروع منها بتجري وراها، ولما بصت الفروع اختفت فورا. وفي الليل أثناء ما كله كان نايم القوقعة لونها اتغير وخرج منها شبح اتسحب لغرفة معينة. وفي نفس التوقيت قامت الأخت دي علشان تشرب بس ما لقتش مية، فطلبت من زوجها يقوم يجيب لها مية من التلاجة. راح فتح التلاجة لقى دماغ هيكل بتبص له، فاتفزع وجري، وزوجته قالت له مالك بتصرخ كده ليه؟ قال لها في عفريت جوه التلاجة. قالت له بطل هبل، انت بتحلم؟ مفيش عفاريت، تعالى وريني اللي في التلاجة ده. فتحت التلاجة ما لقتش أي حاجة، ولما لفت لقت خيال على الحيطة بيتحرك. صوتت وزوجها قال لها ده خيالك يا عبيطة، هو اليوم ده مبشر شكله. نروح لتختخ اللي في دورة المياه بعد ما قفل حنفية المية، وسمع صوت بيقول له قفلتها ليه يا حيوان؟ بص للبانيو لقى طيف شبح بيخرج منه، جري وقال الحقوني في شبح في الحمام، الحقوني ده مسكني من البنطلون كمان مش عارف اخرج. صحيت في جواني وراحت له قالت له بنطلونك متعلق في أكرة الباب يهبل، مفيش شبح من اللي انت بتقول عليه ده. ازاي ده؟ يعني انا بنطلوني ده كله كان متعلق في الأكرة؟ المهم تاني يوم بدأوا صلاتهم للفيل ابو ودانات بتاعهم، وفشواني خدت القوقعة وقالت لهم القوقعة دي زمان كانوا بيستخدموها لنفخ صفير الصلاة، بتطلع صوت صفارة صوتها عالي كده. يلا بقى كل واحد يجرب فيكم، عاوزين نسمع صوت الصفارة. كله جرب والقوقعة ما طلعتش اي صوت، وجيت دور على فشواني علشان تجرب والقوقعة طلعت صوت معاها. والشبح اول ما سمع صوت الصفير دخل البيت فورا ولبس جسمها، ويا وجع مربربة عليك يا تختخ انت واصحابك. بعدها رجلها سحبتها لمكان البحيرة وشفافية المية ظهرت الهيكل، واول ما شافته الشبح سيطر عليها ووراها بنت بتتقتل من اشخاص عرفت شكلهم كويس جدا. وبعد ما فقت بصت للهيكل وفضلت تعيط وقالت بصوت عالي هقتلكم كلكم. وتاني يوم راحت لأول شخص علشان تقتله وجذبته بجمالها، وبما ان الانسان ضعيف جري الراجل وراها علشان يغتصبها طبعا، بس هي اختفت وما لقاش ليها اي اثر. ولما الناس اللي في المكان مشوا ظهرت له تاني وجننته شويه، وبعد شويه جنان كده سحبته لحمام السباحه وكسرت عظمه قطعه قطعه لحد ما مات. بعدها الشرطة طلعت جثته، ووصل خبر لراجل أعمال اسمه منيش إن أليكس الراجل بتاعه اتقتل في حمام سباحة، والشرطة بتدور على القاتل. منيش قال له ما تخليش الشرطة توصل له، أنا عاوز أعرف القاتل ده بنفسي. نرجع لبيت فشواني والكاهن أول ما بيدخلوا حاجة بتمنعه، وجت صاحبة البيت قالت له مالك مش عاوز تدخل ليه؟ في روح شريرة هنا مسيطرة على المكان، روحي ناديلي على كل الأشخاص اللي موجودين عندك في البيت علشان أعرف الروح دي تابعة لمين. جمعتهم بالفعل والكاهن بص لهم ما لقاش أي أثر لحاجة عليهم، بس حذرهم إنهم ياخدوا بالهم. وفشواني أول ما وصلت البيت في الوقت ده حاجة منعتها ما عرفتش تدخل، لأن الكاهن في الوقت ده بيقرأ شوية صلوات كدابة في البيت، وادى لتختخ وأصحابه سلاسل مقدسة يلبسوها علشان تحميهم من الشبح. حلف الشبح اللي لابس فشواني يندمهم، وفي نص الليل صحاب البيت سمعوا صوت بيقول لهم اقلعوا السلاسل وارموها أحسن لكم. الراجل افتكر مراته اللي بتتكلم، والشبح ضربه وطلعوا جريوا هما الاتنين، والشخص التالت اتضرب هو كمان معاهم. تختخ قال لهم في يا ابني انت وهو مش عارف انام، في شبح يا حيوان. فين ده؟ انا ماسك سلسله الحمايه اهي، خليه يظهر، ما هو وراك يا هبل. وقع تختخ اول ما شافه وسلسلته اتعلقت في لبس صاحبه البيت. تختخ قال لها بقول لك ايه، ما تلف كده وريني ظهرك. قالت له ظهري ايه يا سافل يا منحط انت، وانتوا بتعاملوني كده ليه؟ سلسلتي اتعلقت في هدومك والله. الشبح في الوقت ده اتكلم وقال لهم ارموا كلكم السلاسل بدل ما تموتوا. جمعوا كلهم السلاسل ورموها في النار. تختخ قال له حاجه تانية يا شبحولي؟ استنى هضربك. اتضرب كام قلم وكهربوا يا حول الله. وتاني يوم جابوا كاهن كبير علشان يطرد الشبح، وطلع لهم مسحوق مقدس علشان يرشوه على نفسهم. تختخ قالوا انت تاخدنا دورة غسيل ولا ايه؟ عملوا كده بالفعل ورشوا المسحوق على نفسهم ومفيش اي حاجة ظهرت عليهم. نروح لفشوان اللي كام شاب بيتجمعوا عليها علشان يغتصبوها، وواحد منهم شالها ودخل بيها الغابة. لكن بعد شوية الشرطة جت لقت الشاب ده مقتول بطريقة بشعة جدا. استجوبت الشرطة صديق الشاب ووصف لهم شكل البنت اللي كانت معاه، وبعد ما خلص الوصف طلع رسمة فشواني بالظبط. الضابط قال له مستحيل تكون هي، البنت دي مختفية من سنتين وفي ناس بيقولوا انها ماتت من الاساس. احكي لي يا ابني ايه اللي حصل بالظبط. انا كل اللي شفته ان صديقي خدها للغابة يتحرش بيها. وهنا بقى بنرجع نشوف الشاب اللي خدها بيهددها وبيقول لها لو ما قلعتيش هدومك وسلمتني جسمك هقتلك. خدت منه فشوان السكينة وضربته، وافتكرت ان ده الشخص التاني اللي ساهم في قتل البنت. عينيها بقى هنا اتحولت ومسكت الواد لعبت بيه شوية وقتلته بأبشع طريقة، دمرت جسمه حرفيا. رجعت البيت بعدها والمسحوق اللي الكاهن قال عليه اتجه ليها، وتختخ واصحابه لاحظوا ان اللبس اللي هي لابساه اتغير مرة واحدة. فشواني ايه اللي حصل لك؟ انا مش اسمي فشواني، اسمي موهيني. خافوا منها وجريوا بلغوا الشرطة إن صديقتهم اتحولت لعفريتة وعاوزة تقتلهم. راحت الشرطة وشخصية فشواني ظهرت هنا بقى وقالت لهم شبح إيه حضراتكم؟ مفيش أي أشباح هنا،
مشي وصنديب حبيبها وصل من سفره في الوقت ده وقال لهم يلا بينا علشان نخرج، انا عازمكم كلكم. قالوا له لا خد فشواني، احنا تعبانين والله. موهيني بقى هنا اتجسدت وخوفتهم وقالت لهم يلا تعالوا معايا علشان ما اعملش معاكم الجلاشه. خدهم صنديب لحفله هو مجهزها مخصوص لفشواني، وفي نص الحفله طلع خاتم وتقدم لها. قالت له بس انا اهلي ما يعرفوش. صنديب قالت لها ما تقلقيش، انا كلمت امك وهنجهز للمراسم في اقرب وقت، اهلك موافقين. قبلت الخاتم وتختخ. قال طب هو دلوقتي بيتقدم لموهيني ولا الفشواني؟ الله يكون في عونك يا ابني. المهم احتفلوا شويه وفي اخر الحفله دخل منيش قال له مبروك يا ابني، فرحان لك من قلبي. اتجسدت هنا بقى شخصيه موهيني وهي مصدومه، وافتكرت بعض الاحداث اللي فيها منيش. صنديب قال لها احب اعرفك ده ابويا. اتصدمت اكتر لما عرفت ان ابوه. ومنيش اعلن لكل الحضور في الوقت ده انه هينقل كل الاملاك بتاعته لصنديب وريثه الوحيد. بعدها تختخ من غير قصد زق منيش ومشروب وقع على هدومه، ودخل منيش دورة المياه وهو بيغسل وشه لقى صورتها بتظهر له في المراية. قال ايه ده، انا شكلي تقلت في الشرب لحد ما سكرت. مسكته وقالت له لا ما سكرتش، دي حقيقة. وكانت خلاص ناوية تموته، بس دخل صنديب في اخر لحظة قال له مالك في ايه يا بابا؟ في شخص حاول يقتلني يا ابني، اكيد كنت بتتخيل بسبب الشرب، انت شربت كتير. منيش قال بصوت عالي انا مش سكران، في حد حاول يقتلني. خرجت وراه موهيني وهي متأثرة جدا. وهنا بقى هنرجع سنتين لورا، وموهيني الجميلة بتروح شغلها وبتحضر اجتماع منيش صاحب الشركة اللي شغالة فيها، وهو بيشرح لهم تنفيذ مشروع جديد. وبعد ما خلص الاجتماع شخص دخل قال له اختار صورة البنت اللي هنضحي بيها كقربان للمشروع الجديد. دخلت موهيني في الوقت ده استأذنته انها تاخد حاجة نسيتها، وبعد ما خدتها شكرته وطلعت. لكن وهي خارجة سمعت كلام عن طفلة بس ما ركزتش قوي وكبرت دماغها. المهم اختار منيش صورة البنت اللي هيضحوا بيها، وفي الليل خدوا الطفلة لمكان المشروع الجديد وقتلوها ودفنوها فيه. وتاني يوم أثناء وجود موهيني في الموقع لاحظت قطعة ملابس لطفلة صغيرة، وافتكرت هنا بقى صور البنات اللي شافتهم في انعكاس نظارة منيش وكلامه عن تضحية الأطفال. المهم شغلها الموضوع جدا وبدأت تبحث عن موضوع قتل الأطفال كقربان لنجاح أي مشروع جديد. وراحت في الليل لمكان معروف لتجارة الأطفال المخطوفين، وطلبت من شخص طفل علشان تضحي بالمشروع. قال لها انت مين؟ وريت له الكارنيه بتاعها وعرف الشخص ده انها شغالة في شركة منيش، وخدها للكبير بتاعهم علشان تتفق معاه. اديته موهيني فلوس كويسة، والراجل خدها لمكان حاويات نقل وفتح لها حاوية مليانة أطفال، وقال لها اختار اللي انت عاوزاه، الأطفال قدامك كتير. صعب عليها الأطفال جدا، بس كانت عاملة حسابها ومبلغة الشرطة قبلها. اتقبض على التاجر ورجالته واتفتحوا في كل لندن. وبلغت موهيني كمان عن منيش بأن طفلة مدفونة في مشروعه. اتقبض عليه، لكن بعد أيام المحكمة ما قدرتش تثبت حاجة عليه، لأن جثة البنت اللي لقوها في مشروعه المحامي أثبت إن شخص مجهول هو اللي قتلها ودفنها في المشروع علشان يبوظ سمعة منيش. خطف بعدها منيش موهيني وقال لها انت ليه فضحتيني وتعبت نفسك علشان تحبسيني؟ قالت له الاشخاص اللي زيك لازم يتحرقوا مش يتفتحوا بس. احب اقولك ان محدش يقدر يسجنني، واديكي شفتي بنفسك طلعت من السجن بكل سهوله، ودلوقتي احب اقولك انك هتموتي. طعنها في بطنها واحد ضربها على دماغها، وهي فضلت تقول له ارجوك سيبني امشي، انا عاوزه اعيش، انا هخليكي تعيشي بس في مكان تاني. بدأ منيش يضربها لحد ما ماتت، وأمر رجالته بعدها يربطوها في معدن حديد ويرموها في المية علشان جثتها تفضل تحت المية لحد ما تتحلل. وهنا بقى نرجع للحاضر. بعد ما موهيني اللي متجسدة في جسد فشواني افتكرت الأحداث وقلعت خاتم صنديب وحلفت تقتل منيش وابنه بأبشع طريقة. وفي ناحية تانية منيش راح لكان صديقه وحكى له على اللي حصل له في دورة المياه امبارح. الكاهن قال له اللي ظهرت لك دي موهيني. قال له مستحيل تكون هي، أنا قتلتها ورميتها في المية. أحب أقول لك إن جسمها اللي مات، لكن روحها دلوقتي هي اللي بتطاردك علشان تنتقم منك. موهيني روحها انتظرت سنين عشان اللحظة دي، ولبست جسد فشواني خطيبة ابنك لأنها شبهها بالظبط. وأحب أقول لك الناس استحوذت على جسد خطيبة ابنك علشان روحها تفضل عايشة في جسم شبهها لمدى الحياة. يعني هي مش هتسيب جسد فشواني أبدا. أنا مش مصدق الكلام العبيط اللي أنت بتقوله ده، ولا هصدقه. اللي بيحصل ده خطة عليا، مش شغل عفاريت. راح بعدها منيش لطليقته صنديب وقال لها انت اللي جايبه فشواني دي علشان تقتلني وتورثيني صح؟ ما كفكيش الفلوس اللي خدتيها بعد ما طلقتك؟ قالت له انت شكلك سكران، فشواني تعرفك منين اصلا؟ ما اعرفش، رن على البنت دي وهاتها لي فورا. دخلت موهيني قالت له انا اهو. حماتها قالت لها فشواني مالك؟ انا مش فشواني، انا موهيني. مسكته ضربته، وحماتها ما كانتش مصدقه اللي شايفاه. ازاي بنت تكون بالقوه دي؟ اكيد في روح شيطانيه لابساها. اترجتها تسيبه، وموهيني قالت لها انا اترجيته يسيبني اعيش، بس هو قتلني ومش هسيبه غير لما يموت. جه الحارس بتاع منيش ضربها على دماغها ولا كأنها اتضربت، وجري منيش علشان يهرب منها، بس على مين؟ جابته من قفاه وضربته بدون رحمة. المهم قبل ما يموت سمعها وهي بتقول ابنك صنديب هيموت بعدك. وفي بيت صنديب اللي كان صديق منيش قال لأمه موهيني مش هتسكت غير لما تقتل ابنك، بس أنا ابني ملوش ذنب باللي أبوه عمله، أرجوك ساعده. هي في طريقة واحدة لمساعدته
ومساعدة فيشواني هي كمان. يوم كسوف الشمس هنعمل طقوس نخرج بيها شبح مهيني من جسم فيشواني، لكن أحب أقول لكم إن قلب فيشواني هيقف في الطقوس دي، لأن شبح مهيني هتاخد روح فيشواني معاها، وعلشان فيشواني تعيش وقلبها يرجع ينبض تاني لازم حد بشري يضحي بنفسه كقربان ليها. راحت أم سنديب لأم مهيني وقالت لها انت ما شفتيش حد شبه بنتك من قريب؟ قالت لها ايوه شفتها، وفضلت اجري وراها كتير بس ما لحقتهاش. هي دي بنتي؟ للاسف دي مش بنتك، دي فيشواني خطيبة ابني. بنتك اتقتلت من 2 سنين وزوجي كان المتسبب في قتلها للاسف، بس والله احنا ملناش ذنب. دلوقتي شبح مهيني اتجسد في جسم فيشواني خطيبة ابني وانتقم من زوجي واللي قتلوها. هي مفروض كده انتقمت، بس هي عاوزة تقتل ابني. اتمنى تساعديني. رفضت ام مهيني تساعدها، ويوم كسوف الشمس راحت مهيني لسنديب ضربته وقالت له من ساعة ما عرفت انك ابن منيش وانا كرهاك، انت لازم تموت. جري سنديب لكنيسة استخبى فيها، وهي ما قدرتش تدخل وراه لان المكان مقدس، وعلشان تطلعه قالت له انا في جسم حبيبتك هفضل اضرب فيها لحد ما تموت. عملت كده بالفعل وخرجت من جسم فيشواني علشان فيشواني اللي تحس بالوجع، ولبست جسمها تاني وجابت سكينة علشان تقتلها، بس هو منحها وقال لها انا طالع اهو اقتليني انا. قالت له انا كده كده مستنياك علشان اقتلك. قبل ما يطلع من سلم الكنيسة رنت امه عليه وقالت له في بحيرة مقدسة جنب الكنيسة، البحيرة دي هتجيبك لحد المعبد هنا، ومهيني لما تنزل البحيرة مش هتقدر تلمسك. قال لها بس هي هتقتل فيشواني لو هربت. بتكذب عليك، هي اساسا محتاجة جسم فيشواني علشان تعيش في مدى الحياة. هرب للبحيرة بالفعل، وفي اخر لحظة قفز فيها، وبعد عنف المياه لمدة كبيرة وصل للمعبد، ولقى مهيني وصلت قبله وبتستقبله بالضرب، وضربة من هنا على ضربة من هنا لحد ما وقفها الكاهن وقال لسنديب عاوزك تقف في المربع ده. راح سنديب وقف بالفعل، وأربع كهنة وقفوا حوالين مهيني وبدأوا يقرأوا عليها طقوس لحد ما قلب فيشواني وقف وشبح مهيني خرج، وروح فيشواني كانت معاه. حاولوا بكل الطرق ينقذوا روح فيشواني، لكن مهيني كانت بتحارب بكل قوتها وحالفة ما تسيبها، ولو الروح رجعت جسمها شبحها هيرجع معاها تاني. فكرت أم مهيني في الوقت ده وقالت البنت فيشواني المسكينة ملهاش ذنب، بنتي خلاص انتقمت من اللي قتلوها. ذبحت أم مهيني نفسها كقربان ليها، وشبح مهيني في الوقت ده انتهى، وروح فيشواني رجعت للحياة تاني وسط فرحة تختخ بقى والعيلة بقى وكده وكده يعني. لكن في آخر الفيلم روح مهيني كانت لسه موجودة واتجسدت في طفلة. وهنا بقى حابب اقول ان دي طبعا كلها خرافات هنديه زي ما احنا عارفين، لان ربنا وحده سبحانه وتعالى اللي قادر ياخد ارواحنا، مش مجرد شبح ولا بني ادم، وانا لله وانا اليه راجعون. وفي نهاية الفيلم بفكركم ان عندنا قناة تانية اسمها السهرة هند 2 بننشر عليها دايما، ولسه ناشرين عليها فيلم من شوية. روح خد جولة فيها وسلي نفسك، وانا واثق انها تعجبكم وهتشتركوا فيها وتفعلوا الجرس من غير ما حد يقول لكم. وطبعا احب افكركم ان دي قناتنا الاساسية اللي بننشر عليها دايما. وبس كده، السلام عليكم.